الحمد لله رب الأرض والسماوات. الحمد لله على سوابغ النعمات وعلى توالي الفضل والكرامات. نحمده على ما هدانا من سبل الطاعات ووفقنا لأداء الصلوات وجنبنا سبل الغفلات والشهوات، ونستعينه على إصلاح القلوب والنيات، ونستغفره من جميع الذنوب والسيئات، ونسأله الثبات على الإيمان حتى الممات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي صاحبها من الظلمات، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى الهدى والبينات، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله سبب الفوز بالجنات والنجاة من الحسرات والعقوبات. فاتقوا الله عباد الله، وراقبوه في السر والعلانيات، وأطيعوه في الأوامر والنواهي، واحذروا الغفلات والشهوات، واعلموا أن الدنيا دار فناء وتقلبات، وأن الآخرة دار بقاء ودرجات. ثم صلوا وسلموا رحمكم الله على خير البريات محمد المصطفى صاحب المعجزات الباهرات، فقد أمركم الله بذلك في محكم الآيات، فقال جل من قائل كريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأزواجه أمهات المؤمنين، وارض اللهم عن خلفاء الراشدين المبشرين بالجنات، وعن جميع الصحابة والصحابيات، وعن التابعين والتابعات. اللهم اجعل الصلاة نورا في قلوبنا، وراحة في صدورنا، وتحارة لنفوسنا، وحفظا لجوارحنا عن المحرمات. اللهم اجعل صلاتنا ناهية لنا عن الفحشاء والمنكر، ومباعدة لنا عن المعاصي والسيئات، وزيادة لنا في الإيمان واليقين والحسنات. اللهم لا تجعل حظنا من الصلاة حركات وسجدات، ولا من الدعاء كلمات وأصوات، بل اجعلها صلاحا للقلوب والنيات، وإصلاحا للأعمال والصفات، وبركة في الحياة وبعد الممات. اللهم أصلح شباب المسلمين بالمحافظة على الصلوات، ورد الغافلين إلى الطاعات، والتاعبين إلى الثبات، واجعل بيوت المسلمين عامرة بالصلاة والقرآن والبركات. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.